انا خايف فين السوق الحاضر، خايف السوق الاسبوعي لمدينة العرائش. وفي قنيطره الحومه ديال لاخو تيبيع ب 60 درهم، 70 درهم. متر 60 درهم، 70 درهم. عاد مصطفى شحال؟ 40 درهم. سردي افرك اخويا 10 درهم. يا اخويا بيع، مرحبا بهم. كابايا شحال دايرة اليوم؟ يا خليكم 10. خويا الفكرة 20 درهم. 3 كيلو، 3 كيلو بالك. راه تيبيعوا غالي عندهم في قنيطره، في تيبيعوها ب 50 درهم كيلو. فطور انا ما تهلا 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 في 70 درهم. وفي قنيطره الحومه ديال لاخو تيبيعوا ب 60 درهم، 70 درهم. متر 60 درهم، 70 درهم. عاد مصطفى شحال؟ 40 درهم. 40 درهم. خويا المرزاق المرضي. جنب 40 درهم. الاخر شحال داير؟ هذا 30. هادي كاينين حتى يوم كاينين. هذا بدو 50 درهم، طريف هذا طريف معاه. هذا الحاج ها 50 درهم. مصطفى في الهياده ياك، سوق الرحمة هذا 40 درهم كيلو اخاي. الاخر اخاي هو غرنق هو هذا. انا الفروخه الفريق اخاي 40 درهم كيلو، ماشي 40 درهم pièce، 40 درهم كيلو. 40 درهم حتى على عند بحلها، 40 درهم الكيلو ماشي الوحدة. كيلو دابا كتقطع بحال هكا، كترجع شوف كترجع الحمات هيدا شوفي. تعاملت معاك ما انا يقرب. قرب قرب عندنا. سير سير. 30 درهم كيلو شغل سالي كان عندي. ما كاين شي حاجة عندك دبر عليا. بلاتي واخا دابا. بلاتي انت حيدي. المهم دابا هذا 40 درهم كيلو ماشي 40 درهم pièce، 40 درهم كيلو. تبارك الله عليك. اش شي بالك في هذا العام هذا؟ كاين الخير ولا والو؟ كاين الخير موجود، خير موجود اخي. لا هذا 20 درهم كيلو. 20 درهم كيلو درنا به الطاجين البارح، انا نحطو لك في 1500 الكيلو على الخرم والبقر 1500 ال râpé ده 30 ريال كيلو قطع مع الدرس. ال râpé اللي درنا به البارح الطاجين مع السلام. صح درنا به الطاجين البارح مع السلام. كيجي مليحة اخي حمزة. احسن حد في العالم. المليحه السي مصطفى المليحه. عرايبوا لي حاضرين هنايا. حيدناه هيدا والله انا عرفت صافي. وكيبان الراية ويزوق. دور في السوق ورجع. خويا القبلة ديالو. فين هي السردين اخاي؟ صباح الخير اخاي حمزة. باين من سوق الحد، السوق الاسبوعي ديال العيد. شنو هادي؟ هادي شلاضه. السردين شحال شرينا اخاي حمزة؟ 10 دراهم. هاد السردين هادي راه غير بالصدفة. شنو هي بالصدفة؟ كنا غادي كنشوفوا جهة ديال التطرة، معروف السوق ديال التطرة، ولكن كملنا باين السردين. السردين مصطفى كنيكل وحمزة. تحياتي لك اخي حمزة. انت هو مول معانا والعربي. صافي ضرب شي دوره. صافي نديو هادي. جو. الله يا انا حمزة انا خايف من سوق هذا، خايف سوق اسبوعي لمدينة العرائش. يلا فريد. خرج الطبق 4 دراهم 7 واخا قلتي لنا 10 دراهم. لا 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 صافي ديالك هادي. الله يعطيك خير خير. لا. دي وادي كورة دي نحطوها في الكار. بارك. المهم هو داك في الطابق نقدر مشروع واحد، ماشي مشروع ديال من ديال الافارقة في الشوارع. المهم تلاقي النعناع عندنا سيدي، النعناع والربيع المعدنوس. هذا حنا كنقولوا له السلك هنا في هذه المنطقة هذه، كيديروا مع اللوبيا وكيديروا مع بقوله طعم. الاخر شحال داير؟ هذا 30.